قبل فترة شفت منشور يقولون الإنسان قبل وفاته توقف عنده، يبقى عنده 10 دقائق أو 5 دقائق يتذكر بها كل أيامه. هو أحلى ذكرياته أعتقد تجيبها، يقولون يعني، أو أهم ذكرياته مو أحلى ذكريات. فمريت بموقف من شخص عزيز علي كل صعب، لا قدرت أتجاوزه ولا قدرت أعوفه ولا قدرت أبقى وياه. قلت موقف ما حكيته زين، بس بقيت أبكي وعشت آخر دقيقة يشوفها المعدوم انعرض عند العمر وتذكرت كل شيء. الله. هنا قوة علي مشلب وامشي، هو اللي ينخذ اللي اموت حلفه بناس، من تخلي طلقة براسه ما يحكي. الله. المهم ما عافني بشدة، شلون الحارس وجابوا له ابوه مسجون يريد يشرده بس ما يعرف يشرده. الله. بمدة الناس تنسى وكل شي بالمدة، وما انساك ما دام القلب بعده، اكو ايام حلوة من بشر موزي. الله. وانا المشكلة ما اعرف اتعد. برچاوه.